عمرك يا حسن قابلت حد كان نفسك تقابله قبل كده؟ حد يعني شبهك او حته منك؟ الدنيا فيها حاجات كتير غريبه، ساعات بتدينا كل اللي بنحلم بيه قصاد عينينا، بس احنا ما بنحسش بيه ولا بنقدره، يمكن عشان قدامنا طول الوقت. ساعات بتفاجئنا بناس تهزنا من جوه، ناس شبهنا زمان لما كنا لسه نضاف وبساط، قبل ما تحصل حاجات كتير تغبر وشوشنا وتسيب على قلوبنا طبق التراب. الناس دي احسن حاجه ممكن تحصل لنا في حياتنا. معنى كده انك فعلا قابلت حد من النوع ده؟ ايوه قابلت، بس ما قدرتش احافظ عليه، سبته ومشيت. يا ريت ورا الدنيا ودتني في حته تانيه وناس تانيه.